أشهد أن لا إله إلا الله مع الله القريب. يا قريبا ممن دعاه، يا قريبا ممن رجاه، يا قريبا ممن سأله، يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد. من علينا بالأنس بك وبكلامك، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. الله القريب ممن دعاه، الله القريب لمن دعاه، يعطي ويلطف، يرفع ويكشف، ويجيب المضطر. الله القريب ممن تاب إليه وتعلق به، الله يغفر الذنب ويقبل التوب، الله يقبل ما تقرب إليه عبده به، ويتقرب من عبده بقدر قرب عبده منه. الله المطلع على أحوال عباده، فهو قريب منهم بعلمه وإحاطته، ولا تخفى عليه منهم خافية. الله القريب بلطفه وحفظه ونصرته وتأييده، وهذا القرب خاص بأوليائه. الله يرجع إليه عباده في مآلهم، قال جل وعز: ونحن أقرب إليه منكم. الله تأنس النفوس بقربه، وتهش القلوب لذكره تبارك وتعالى. إنه الله القريب، إنه الله جل شأنا وحسبي، إنه الله سلوتي في صلاتي.